السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا دوزيام بارتي في هاد الكل اللي هي لي زابسيس كورفيلين دان بوان، ومن بعد غنشوف معكم لابسيس كورفيلين برانسيبال. من بعد غندوز معكم لا ديفينيسيون هادي، و ابري غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. في هاد لابليكاسيون غنخدم معكم لا كيستيون 1 و 2 ولا كيستيون 3. هذيك الديتيرميناسيون تاع لابسيس كورفيلين برانسيبال نخليوها تندير ليها فيديو بوحدو. ماشي، في هاد لابارتي من لا فيديو غادي نحاول نشرح لكم شي شويه لونغولمون دو لا دروات ريال سور اون سيركل تريغونوميتريك. دونك هنا عندنا واحد لا دروات ريال فيها لي نومبر مزيان. دونك هنا عندنا واحد دروات ريال، ها هما ناخدو 4 مزيان. دونك هاد لا دروات ريال راه فيها ها هي زيرو. هنا غناخدو لي نومبر ريال بوزيتيف، وهنا لتحت غناخدو لي نومبر ريال نيجاتيف، وهادي سيركل تريغونوميتريك. دابا اش غنديرو لونغولمون تاع لي نومبر ريال. نبدا بعدا بلي نومبر ريال بوزيتيف. شنو هي لونغولمون؟ هي غنهز هاد لا دروات هادي وغادي نبقاو ندوروها على السيركل مزيان، ونقدر ناخدو دوك لي نومبر اللي ما فيهمش بي. بحال هيا كاينه هنا زيرو، هنا 1 2 3 وهي غاديه صافي. دونك راه باقي الاعداد، راه كاين اون انفينيتي تاع لي نومبر بوزيتيف الفوق مزيان. يلا تبعوا معايا دابا شنو غيوقع. دابا اش غندير؟ غنهز هاد لي نومبر ريال بوزيتيف وغادي ندير لهم لونغولمون على السيركل تريغونومتريك. ما تنساوش هاد السيركل هادي راها تريغونومتريك، بمعنى اخر لو غايون تاعها راه غيكون هو 1 زائد انها اورينتي بوزيتيفمون مزيان. يلا نبدا لونغولمون. ركزوا معايا في الاعداد اللي غيوصلونا لهاد البوان هذا. الا فهمتوا هاد البوان غتفهموا داكشي كامل الاخر. ركزوا معايا في هاد النقطه، ركزوا معايا في لي نومبر اللي غيوصلوني لهاد البوان هذا. دونك اول نومبر غيوصلنا لتمايا، اول نومبر بوزيتيف هو بي سور 2. نحيد بعدا دوك لي نومبر اللي ما فيهمش بي مزيان. دابا مزيان. دونك اول نومبر وصلنا هنا هو بي سور 2 مزيان. الا لاحظتوا بي فين وصلتني؟ هذيك بي وصلتني لهنا. دونك اول حاجه خصكم تفهموا عاوتاني، ديروا في راسكم بان بي راه هي دوميتور، هي نص دوره. ونكمل دابا مزيان. شوفوا دو بي فين وصلتني؟ دو بي وصلت لي هنا. دونك عقلوا معايا، دوميتور هي بي، وتور كومبلي دوره كامله هي جوج بي مزيان. دونك رجعوا لهاد البوان هادي، كانت في الاول بي سور 2. شحال غادي تولي؟ شحال هادي هي 5 بي سور 2. كيفاش غادي نلقى ديك 5 بي سور 2؟ غنمشي لبي سور 2 وغادي نزيد عليها دوره. شنو هي دوره؟ هي جوج بي. الا هزيتو بي سور 2 وزدتو هادو بي ووحدتو المقام غادي تلقاو 5 بي سور 2. نكمل دابا. مزيان. دونك كانت بي سور 2، زدناها 2 بي، معنى اخر زدناها دوره ولات 5 بي سور 2. هاد 5 بي سور 2 براسها ملي غنزيد عليها 2 بي اللي هي دوره غادي تولي 9 بي سور 2. دابا كانت في الاول بي سور 2، زدناها 2 بي ولات 5 بي سور 2. هذيك 5 بي سور 2 زدناها 2 بي ولات 9 بي على جوج. هاد 9 بي على جوج ملي غنزيد عليها 2 بي واحده اخرى غادي تولي 13 بي سور 2. هاد الاعداد كاملين اللي وصلونا لهاد البوان غادي نسميوهم لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان هادي، هاد البوان اللي كاين هنا. نكمل دابا باش يبان لكم البلان. هنا كانت اخر مره وصلنا ل 13 بي سور 2. دابا ها 13 بي سور 2 ملي غنزيد عليها 2 بي
ملي غنزيد عليها شنو هي دو بي قلنا هي دوره، حيت انا كنت في هنا وزدت دوره غنوصل لشحال؟ ل 17 بي سور 2 و انسي دو سويت. راه ما عمرني ما غادي نسالي، غنبقى ندور تما تنحماق، ما عمرنا ما غادي نوقفوا. مزيان. دابا هنا الا رديتو معايا البال درت معاكم غير لونغولمون تاع لي نومبر غيال بوزيتيف. رجعوا معايا لهاد البوان هاد البوان اللي كاينين هاد البوان اللي كاينين في الاول. شحال وصلنا لنا؟ كانت بي في الاول، كانت بي. غنعاود باش يبان لكم، نرجع لونغولمون من الاول. هنا شحال كانت؟ شحال هادي؟ هي بي. دابا ديك بي ملي غنزيد دوره شحال غتولي في نظركم؟ شتي هاد 3 بي اللي كانت هنا، ملي غنزيد دوره غادي توصلني لهنا. دونك كانت بي غنزيد دوره. شنو هي دوره؟ هي 2 بي. شحال غتولي 3 بي. هانتوما ردوا البال، هاد 3 بي غادي توصلني بالضبط لهنا. بانت لكم 3 بي. دابا هاد 3 بي ملي غنزيد عليها دوره اخرى شحال غتولي؟ غادي تولي 5 بي. دابا هنا مشيت معاكم لدوك لي بوين اللي باينين غير باش تفهموا شنو هي النوسيون تاع لابسيس كورفيلين. دونك اي بوين من الدائره كيف ما بغات تكون، اي بوين من الدائره عندها بزاف تاع لي زابسيس كورفيلين، عندها يون انفينيتي تاع لي زابسيس كورفيلين. دابا هنا درت معاكم غير لونغولمون تاع لي نومبر غيال بوزيتيف. انا غنرجع دابا نعاود من الاول، غنمشي لي نومبر غيال نيجاتيف. مزيان، هما هادو اللي كاينين لتحت. وردوا البال راه نقدر ندير حتى هادوك اللي ما فيهمش بي. هنا كاينه 0 موان 1 موان 2 موان 3 اي انسي دو سيت. وعمرني ما غادي نحبس، غنحيد هادوك اللي ما فيهمش بي، غنخلي غير هادوك اللي فيهم بي. هنا كاينه موان بي سور 4 موان بي سور 2 موان 3 بي سور 4 اي انسي دو سيت. موان بي راه باقي لي نومبر غيال نيجاتيف لتحت. راه ما عمرني ما غنسالي هاد الخط هذا، راه ما عمرو ما غادي يتحبس. مزيان، نرجعوا دابا للسيركل، نرجعوا للغولمون تاعنا. دابا ها هي السيركل. اش غندير دابا؟ قبيله رديتو البال بديت كندور غير هادوك لا دروات غيال ولا السومي دروات غيال بوزيتيف. دابا غنرجع لهاد دومي دروات، لهاد لا دروات من 0 لتحت حتى هو غندير ليه لونغولمون. شوف اش غيوقع. هنا قبيله شحال وصلنا هنا؟ شحال بدينا من بي. دابا ديك بي دابا شنو درت؟ راه بديت كندور دابا في لوسونس نيجاتيف. دابا راني كندور في لوسونس نيجاتيف. دابا كنت في الاول في بي. انا غتبان لكم هنا شحال هادي اللي وصلتني. انا نرجع شويه باش يبان لكم شحال هادي اللي غتوصلني هنا. كنت في 0. شحال هذيك اللي وصلتني قبيله هنا؟ كانت بي. دابا شنو غندير للبي باش تولي ناقص بي؟ غادي نقص منها دوره، ماشي غنزيدها. علاش غنقصها؟ لانني كندور في لوسونس نيجاتيف. ماشي هذا هو لوسونس نيجاتيف، هو هذا. دابا شحال كانت في الاول؟ هنا الا رديتو معايا البال باش نوصل لهاد البوان كانت هنا بديت من 0. دونك شحال هادي وصلت لهنا؟ دابا هادي بي. دابا اشنو غندير للبي باش تولي موان بي؟ غادي نقص من هادو بي، غادي نقص منها دوره. علاش؟ لانني كندور في لوسونس نيجاتيف. هذا راه لوسونس نيجاتيف، هذا راني كندور في لوسونس نيجاتيف. دونك كانت بي غنقص منها دوره غادي تولي موان بي. نزيد نقص منها دوره واحده اخرى. شحال غتولي في نظركم؟ موان بي ونقص منها جوج بي. شنو هي جوج بي؟ هي دوره. شحال غتولي في نظركم؟ غتولي موان 3 بي. ها هي موان 3 بي. هاد موان 3 بي غنزيد نقص منها واحد دوره اخرى. شحال غتولي في نظركم؟ غتولي موان 5 بي. ها هي موان 5 بي. هاد موان 5 بي غنزيد نقص منها واحد دوره اخرى. في نظركم شحال غتولي؟ غتولي موان 7 بي. دابا كاع لي نومبر اللي غيوصلوني لهاد البوان، كاع لي نومبر اللي كيوصلوني لهاد البوان اش غادي نسميهم؟ غادي نسميهم لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان اللي كاين هنا.
نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه لي زابسيس كورفيلين برينسيبال وانسي دو سويت. راه ما عمرني ما غادي نكمل هذاك لا دروات، ما عمرو ما غادي يتسالى. دونك كل بوان من السيركل شحال عندها من ابسيس كورفيلين؟ عندها يون انفينيتي. باش تلقاهم كاملين يكفي انك تلقى واحد فيهم وغتزيد عليه واحد العدد تاع الدورات، غتزيد عليه كا فوا دو بي. هذيك غتزيد عليه واحد العدد من الدورات، هي غتزيد عليه كا دو بي تيلكو كا ابارتيان لزد. الا كان كا بوزيتيف راك كتزيد في لو سونس بوزيتيف، و الا كان كا نيجاتيف راك كتزيد في لو سونس نيجاتيف. ودابا نرجع دوكا اش غندير هنا. غادي ناخذ واحد السيركل تريغونوميتريك. مزيان. دوكا شنو قلنا بان كل بوان من السيركل عندها يون انفينيتي تاع لي زابسيس كورفيلين. مزيان. دابا الا خديت هاد البوان هادي هنايا، هاد البوان ان، مزيان. دابا باش نلقى كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان شنو خصني بعدا؟ خصني شي اونغل تكون كتوصلني لديك ام. خصني بعدا شي اونغل، هذه هي زيرو ياك. خصني شي اونغل نبدا من هنا، خصني شي اونغل اللي توصلني لام. نسيبوزي بان عندي واحد لونغل الفا. مزيان. بمعنى اخر هاد الالفا هاد لونغل الفا راه نقدر نعتبرها ابسيس كورفيلين تاع البوان ام. دونك باش تلقى كاع لي زابسيس كورفيلين تاع شي بوان اشنو خصك بعدا؟ خصك بعدا تلقى شي ابسيس كورفيلين. مزيان. دابا هنا لقيت واحد لابسيس كورفيلين هو الفا. دابا السؤال الا بغيت نلقى كاع لي زابسيس كورفيلين كيفاش غادي نلقاوهم؟ غادي تمشي لذاك لابسيس كورفيلين الفا اللي لقيتي. دابا نسيبوزي بان لقيت واحد سميتو الفا. كيفاش غادي نلقى الاخرين؟ غادي نزيد عليهم كا فوا دو بي، غنزيد عليهم واحد العدد كا تاع لي تور تيلكو كا ابارتيان ازد. ما تنساوش راه زاد هي هاد لونسومبل تاع لي نومبر غولاتيف. دونك كاين 0 كاين 1 2 3 4 اي انسي دو سويت، وكاين لوبوزي تاعهم كاينه موان 1 موان 2 اي انسي دو سويت عاوتاني. مزيان. دابا كل ما عطيتي الكا، كل ما غيرتي هاد الكادي، كل ما عطيتيها شي نومبر غولاتيف وحسبتي هادشي غادي تلقى واحد لابسيس كورفيلين واحد اخر. اذا لاحظوا معايا عندي هنا الفا. دابا الا عطيت الالفا واحد، الا مشيت لهاد الالفا وعطيتها واحد غتعطينا هنا شحال؟ الفا بليس دو بي. ها هي الفا بليس دو بي. دابا الا عطيت الالفا 2، الا عطيت الالفا 2 دونك غتعطيني هي الفا بليس 2 فوا دو بي هي هاد. وإلا عطيت الالفا 3 دونك هنا بديت كنغير ديك الكا. دونك الا عطيت الكا موان 1 غتخرج لي هي الفا موان 2 بي. الا عطيت الالفا موان 2 غتعطينا هي الفا موان 2 بي. مزيان. دابا غنمشي معكم لشي بوان هنا باينه، نمشي معكم لشي بوان. في المثال نمشي معكم لهادي نسميها في المثال ان. مزيان. دابا عطوني شي اونغل غتوصلني لهنا. دونك هادي هي زيرو. دونك زيرو راه كاينه هنا كاينه بي سور 2. دونك بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه بي سور 2، وهادي كامله هي بي. وإلا مشيت هكا غنعتبرها موان بي. دابا شي اونغل تكون كتوصلني لهاد البوان. الا كانت هنا بي سور 2 دونك هنا شحال غتكون؟ في لو سونس نيجاتيف غتكون هي موان بي سور 2. مزيان. دابا شنو هما كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان ان هادي؟ كاع لي زابسيس كورفيلين تاع ديك البوان سيكري سو لا فورم موان بي سور 2 بلوس كا. دابا عندي هنا هاد الالفا في هاد الحاله هي موان بي سور 2، وغندير هنا بلوس كا فوا 2 بي تيلكو كا ابارتيان ازد.
كل ما عطيت هاد الكادي، كل ما عطيتها شي نومبر ابارتيال زاد وحسبت، غادي نلقى واحد واحد لابسيس كورفيلين واحد اخر. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك شوفوا معايا لا ديفينيسيون. دونك عطاونا سواء هادشي اللي قلت لكم دابا هو اللي مكتوب في لا ديفينيسيون، سواء ان بوان دو سيركل تريغونوميتريك سي اسوسيي او روبير اورتونورمي ديريكت. المهم انا راه ما درتش روبير. هنا اي الفا اون ميزور دو لونغل جيوميتريك اي. دونك هنا كاينه اي وهنا كاينه او وهنا ام. دونك اي او ام خدينا واحد لونغل سميتها الفا. هاد الالفا هادي باش بالراديان عافاكم. هادشي كامل ملي نكون كندوي في السيركل تريغونومتريك راني اي اونغل خديتها راها بالراديان. دونك هادي راه بي سور دو راديان. هادي الا مشيت هكا، الا مشيت بديت من الزيرو ودرت في لو سونس بوزيتيف، هاد لونغل كامله راه هي بي راديان. وإلا مشيت في لو سونس نيجاتيف هادي شحال؟ موان بي راديان. مزيان. قالوا لنا توت نومبر دو لا فورم الفا بلس كا دو بي او كا ابارتين زد يطابلي كنسميوهم ابسيس كورفيلين تاع البوان ان. مزيان. تبعوا معايا دابا. بارمي توت لي زابسيس كورفيلين تاع البوان ام، دابا اي البوان خديتوها من السيركل شحال عندها من ابسيس كورفيلين؟ عندها يون انفينيتي. شنو قالوا لنا؟ اليونا une seule appartenant à l'intervalle moins p. ردوا البال الانترفال راه اوفير في موان بي وفيرمي في بي. نعاود، كل بوان من السيركل عندها يون انفينيتي تاع لي زابسيس كورفيلين ياك. بارمي دوك لي زابسيس كورفيلين كاين واحد هو اللي ابارتي لهاد الانترفال كنسميوه لابسيس كورفيلين برانسيبال. ندوز معاكم لهاد لابليكاسيون هادي. قالوا لنا بلاسي لي بوان سويفون سور لو سيركل تريغونومتريك. دونك غنخصني دوك لي بوان كاملين نمثلهم على واحد السيركل تريغونومتريك. مزيان. اول حاجه اش غندير؟ غادي ناخذ واحد السيركل تريغونومتريك. وغناسوسي ليها واحد الروبير. دونك هذا هو السونتر تاع السيركل عندنا. ناخذ هذا هو الروبير. ردوا في البال راه كناخذ هاد اللعيبه مع هاد اللعيبه باش يجي الروبير اورتوغونال. مزيان. دابا خصني دوك لي زونغل الاعتياديه، خصني دوك الزوايا الاعتياديه. كيفاش غادي نلقاهم؟ شوفوا معايا شنو غندير. غنمشي لهنا للنص، غنمشي لهاد السيغمون هادي من هنا حتى لهنا، غنمشي للميليو تاعها تقريبا كاين هنا، والميليو تاع السيغمون من هنا حتى لهنا تقريبا كاين هنا. دونك اش غادي ندير؟ غادي نرسم واحد لا دروات كي باس من هاد الميليو هادي ويكون باغاليل مع هذا. دونك تقريبا راه هذا راه باغاليل. مزيان. عاوتاني نمشي لهنا نرسم واحد لا دروات كي باس من الميليو ويكون باغاليل. هنا راه كيبان لكم راه باغاليل. مزيان. نمشي حتى لهنا نمشي حتى لهنا. مزيان. يلا سيبو معايا فاكم. بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه 0 وكاينه 2 بي وكاينه 4 بي 6 بي وداكشي. المهم هاد البوان هادي بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه بي سور 2. هاد البوان بارمي لي زابسيس الا مشيت هكا كاينه بي والا مشيت هكا كاينه موان بي. مزيان. بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع البوان كاينه موان بي سور 2. هنا 0 بي سور 2 وهنا موان بي سور 2. 90 هنا ناقص 90. هنا راه كيهمنا لو سونس. مزيان. يلا تبعوا معايا. دابا هاد لونغل شحال؟
هذه هي بي سور 6. كيفاش كتلقى بي سور 6؟ كتمشي لهنا النص، من بعد غنعرفوا علاش. هذه هي بي سور 6. هذه اللي كاينه هنا ملي كتمشي لهنا لهاد السيغمون اللي كدير هنا الميو كترسم هنا الباراليل كي باس من بار ميليو يكون باراليل مع هذا، هذه غتكون هي بي سور 3. اما من بعد غنعرفوا علاش بالضبط ما غتكون بي سور 3. وإلا رسمتي هاد لا دروات هادي هنا كاينه بي سور 4. تبعوا معايا. الا كانت هاد لونغل هادي هي بي سور 6، شحال غتكون هادي؟ هي لوبوزي تاعها. دونك هنا كاينه موان بي سور 6. دونك هنا كاينه لوبوزي تاع هادي اللي هي موان بي سور 4، وهنا كاينه موان بي سور 3. معنى اخر بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه موان بي سور 6، بارمي تاع هادي كاينه موان بي سور 4، وهادي مزيان. تبعوا معايا دابا الا بغيت نلقى هادي اشنو غندير للبي سور 4 باش نلقى بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان؟ كاين اللي غيمشي. دوك ردوا معايا البال بدا. اشنو هي دوره؟ شوف انا بديت من هنا وجدت الدوره هي شحال؟ هي دو بي. دوك ردوا معايا تور الا كنتي في شي بوان وزدتي تور مشيتي في لو سونس بوزيتيف، من اخر شنو هي تور؟ قلنا هي دو بي. مزيان. والا مشيتي في لو سونس نيجاتيف ضربتي بها هكا غادي تنقص دو بي، من اخر غدير ديك لابسيس وغتنقص منه دو بي. مزيان. دابا انا كنت هنا وبغيت نمشي في لو سونس بوزيتيف ونوصل هنا، تور كامله هي دو بي. دونك شنو هي دومي تور؟ هي بي. دونك بارمي لي زابسيس كورفيين تاع هاد البوان كاينه هنا بي سور 4. دونك غنمشي لبي سور 4 وغنزيد بي. دونك خصني نمشي في لو سونس بوزيتيف، و لوطخ سونس راه هو لو سونس انديريكت ولا نيجاتيف. دونك بارمي لي زابسيس تاع هادي كاينه بي سور 4، غنمشي لبي سور وغادي نزيد عليها بي. دابا هنا الا مشيت في لو سونس بوزيتيف، الا كنت هنا وبغيت نمشي في لو سونس نيجاتيف، دونك هاد البوان بارمي لي زابسيس تاعها راه كاينه بي سور 4 بلس بي، وكاينه بي سور 4 موان بي. غنمشي في لو سونس نيجاتيف، هداكشي علاش نقصت بي سور 4 موان بي. في نظركم هادي كيفاش غادي تلقى هادي؟ باش تلقى هادي غادي تمشي لهاد بي سور 4 عاودي بي سور 6. تقدر تزيد بي باش توصل هنا، ولا تقدر تنقص بي. مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا بعدا شويه هادشي. دابا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا تما بلاصي لي بوان. كاينه جي ياك؟ دونك جي فين كاينه؟ بارمي تما يعطاونا لابسيس كورفيلين تاع جي هو موان بي سور 4. دونك هنا كاينه جي. مزيان. عطاونا تما دي، عطاونا دي شنو هو لابسيس كورفيلين تاعها؟ 3 بي سور 4. شوفوا معايا شنو غندير. قلنا غنمشي لديك 3 بي سور 4. شوفوا شنو غندير. غنمشي نقلب على المولتيبل تاع 3 القريب ل 4. لا، المولتيبل تاع 4 القريب ل 3 هو 4 فوا 1 اللي هي 4. دونك المولتيبل تاع 4 القريب ل 3 راه هي 4 فوا 1 اللي هي 4. دونك غنمشي لهاد 3 هادي وغادي نكتبها اون فونكسيون دو 4، ولكن غير بالبلوس و الموان، ما ديروش البرودوي ولا ديفيزيون. دونك 3 راه هي 4 موان زا. دونك غنمشي لديك 3 وغنكتبها هي 4 موان زا، وما تنساوش هادشي كامل فوا بي، كلشي على 4. غادي نديفلوبي الفوق، عطاتينا هي 4 بي موان زا فوا بي راه هي موان بي، كلشي على 4. دونك عطاتينا غنفرق غنطبق هادي ا موان بي سور سي راه هي ا سور سي موان بي سور سي. دونك عطاتينا هنا 4 بي سور 4 موان بي سور 4. من اخر عطاتينا تمشي 4 ما تبقى لنا هي بي موان بي سور 4. من اخر هادي راه هي بي بلس موان بي سور 4. دونك فين كاينه دي لابسيس تاعها هو 3 بي سور 4. هاد 3 بي سور 4 راه هي موان بي سور 4 وغادي نزيدو عليها بي. دونك شنو غندير هنايا باش نلقى باش نبلاصي ديك البوان دي؟ شوف كيفاش غادي نلقاها. غادي نمشيو لموان بي سور 4، عارفينها فين كاينه ياك،
وغادي نزيدو عليها دومي تور، غادي نزيدو دونك غنمشيو في لو سونس بوزيتيف، غادي نمشي بعدا لموان بي سور 4 خصنا نعرفها فين كاينه، ها هي موان بي سور 4 فين كاينه، وغادي نزيدو عليها نص دوره من اخر غنلقاو راسنا هنا. دونك هنا فين كاينه البوان دي. نتمنى تكونوا فهمتوا. غادي تمشي لموان بي سور 4 ها هي، وهاد موان بي سور 4 غادي نزيدو عليها بي. دونك زدت شي حاجه بوزيتيف، دونك غنمشي غنزيد بي. اشنا هي بي؟ راه هي نص دوره، دونك هنا غنزيد نص دوره غنلقى راسي هنا. دونك تما فين كاينه البوان دي. نمشي معكم من البوان او. عندنا تما موان دو بي سور 3. هاد الموان غنخليها حتى من بعد. مزيان. دابا شنو هو الملتيبل تاع 3 القريب 2 القريب ل 2 هي 3 فوان 1 اللي هي 3. دونك غنمشي لديك 2 غنكتبها اون فونكسيون تاع 3 هي 3 موان 1. دونك هاد المو ها هي هذيك 2 غنديرها هي 3 موان 1 بي كلشي على 3. دونك هنا غتعطينا هي 3 بي موان بي، وغنفرق ديك 3 ونطبق هاد العلاقه هادي. غتمشي 3 مع 3 عطاتينا هي بي موان بي سور 3. غادي نديفلوبي بهاد المود وغتعطينا هي موان بي بلوس بي سور 3. تبعوا معايا شنو غندير دابا. غادي نمشي لبي سور 3، واخا نقدر هادي نكتبها بطريقه اخرى، هي بي سور 3 موان بي ولا بلوس موان بي. غادي نمشي لبي سور 3 وغادي نقص منها، غادي نزيد موان بي. دونك هنا شنو زدت شي حاجه نيجاتيف، دونك خصني ندور في لو سونس نيجاتيف. غنمشي لبي سور 3 وغادي نقص منها ولا نزيد موان بي. دابا شنو زدت هنا؟ زدت كي دايره، زدت شي حاجه كي دايره شي حاجه نيجاتيف. ملي تزيد شي حاجه بوزيتيف دور في لو سونس بوزيتيف، ملي تزيد شي حاجه نيجاتيف زيدها ولكن في لو سونس نيجاتيف. دابا فين كاينه بي سور 3 ها هي. باش يبان لكم هذا الشيء غادي نمشي نطول هاد لاضروات هادو. هادي عافاكم ها فين كاينه، وهادي حتى هي كاينه هنا، غير باش ما نتلفوش ليها. غادي نمشي لبي سور 3 وغنزيد بي ولكن في لو سونس نيجاتيف. ها هي بي سور 3 وغادي نزيد موان بي من اخر. خصني ندور في لو سونس نيجاتيف، غادي نلقى راسي هنا في بي سور 3 غادي نزيد نص دوره ولكن في لو سونس نيجاتيف. علاش؟ لان عندي هنا موان بي، دونك غنلقى راسي هنا. دونك هاد لابسيس كورفيلين اللي هو موان دو بي سور 3 راه كاين هنا. دونك اش كيعني؟ كيعني بان البوان او راه كاين هنا. مزيان. غنمشي للبوان اف. اشنو هو لو ملتيبل تاع 6 القريب ل 5؟ هو 6، حيت 6 راه هي 6 فوا 1. 6 راه بارمي لي ملتيبل تاع 6. دونك غنمشي لديك 5 وغنكتبها اون فونكسيون تاع 6. كيفاش لقيت ديك 6 بعدا؟ اشنو هو الملتيبل تاع 6 القريب ل 5؟ هو 6 فوا 1 اللي هي 6. دونك غندير هي 6 بي موان بي. هنا 6 بي موان بي راه هي 5 بي. دونك عطيتينا هي 6 بي سور 6 موان بي سور 6 اللي هي بي. تمشي 6 مع 6 تبقى لنا بي موان بي سور 6 اللي هي بي بلوس موان بي سور 6. كيفاش دابا غادي نلقى كيفاش غادي نبلاصي ديك البوان اف؟ غادي نمشي لموان بي سور 6 وغادي غنزيد بي. دونك زدت شي حاجه بوزيتيف، دونك خصني ندور في لو سونس بوزيتيف. غنمشي بعدا لموان بي سور 6 نعرفها فين كاينه. موان بي سور 6 راه كاينه هنا، وغادي نزيد عليها دومي تور ولكن في هاد لو سونس.
دونك ها هي موان بي سور 6 وملي انا هنا ملي غنزيد نص دوره غنلقى راسي هنا. دونك هنا فين كاين البوان اف. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معاكم دابا لا دوزيام كيستيون. قالوا لنا représenter sur le cercle trigonométrique les intervalles. عطاونا جوج تاع لي زانترفال تمايا. نبدا ب اي لانترفال اي. لانترفال اي عندنا تمايا هو موان بي تالي موان دو بي سور 3. إلا رديتو البال البلاصة فين كاينة فين اشنا شوفوا هاد موان بي سور 2 هاد موان دو بي سور 3 ودي موان دو بي سور 3 راه لابسيس تاع البوان او. فين كاينه او؟ كاينه هنا. دونك هاد موان دو بي سور 3 راه كاينه هنا. وفين هي موان بي؟ موان بي ها هي. غير رد معايا البال عافاك. ديما ملي تمشي من الصغير للكبير خصك تدور في لو سونس بوزيتيف. دونك شنو هو لانترفال اي؟ هو من موان بي خارجه حتى لموان دو بي سور 3 خارجه حتى لهنا. دونك لانترفال اي راه هو هذا. وغندير هذه خارجه بحال لي زانترفال وغندير هنا الاو ولا موان دو بي سور 3 حتى هي خارجه. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم لانترفال جي. لانترفال جي عطاونا تما هو لانترفال فيرمي موان بي سور 4 تالي 3 بي سور 4. هاد 3 بي سور 4 راه فايت متناها راه هي لابسيس تاع البوان هي لابسيس كيرفيلين تاع البوان دي. دونك هنا راه كاينه 3 بي سور 4 هنا انا غنديرها 3 بي سور 4 كاينه هنا مزيان. دونك غنمشي من موان بي سور 4 كاينه هنا. دونك فين هو لانترفال جي؟ هو من ديما عافاك ديما مشي من الصغير حتى الكبير ودور ما تدورش عندك تمشي تدور في لو سونس نيجاتيف. لا سير من الصغير ودور في لو سونس بوزيتيف. ضروري خصك تدور في لو سونس بوزيتيف عافاك صافي. من الصغير للكبير ولكن عافاك حطهم كل واحد طرفو فين كاين ودور عافاك في لو سونس بوزيتيف. رد معايا البال لو سونس بوزيتيف. دونك انا غنبدا من كي داير هاد موان بي سور 4 راه داخله. دونك غنبدا من هنا وغنديرها داخله. انا ما غاديش ندير هادشي غنديروها نديروه بالكالي. انا عاودت للدائره بالكالي. وكي دايره هاد 3 بي سور 4 دونك انا مشيت من هنا حتى لهنا وكي دايره 3 بي سور 4 راها داخله. دونك حتى هي غنديرها داخله. مزيان. انا ندير معكم واحد السي اخرى. ندير هنا عطاونا تما ا و بي. دونك هنا هذه هي ا بي نزيد هنا سي. ناخذ لانترفال كا هو في المثال من موان بي تال 5 بي ولا ندير تال 6 بي نديرها داخله. شنو هو لانترفال كا؟ هو لانترفال من موان بي تال 6 بي ولكن موان بي خارجه و 6 بي داخله. دونك اش غندير؟ نمشي ندير في دائره جديده باش ما اجي تخربق لنا هادشي كامل. من موان بي خارجه تال 6 بي داخله. عقلوا معايا. دونك اش غندير هنا؟ غادي ناخذ السيركل تاعنا. بيان سور خصها تكون تريغونوميتريك. خصك تاخذ لو غايون تاعها هو واحد. انا غناخذ هاد لا ديستونس هي واحد عندي.
شوف راه ماشي دري كره، شوف راه غناخد هادي مع هاد اللعيبه هادي باش يجيني الروبير اورتوغونال. يلاه تبعو معايا فيكم نشوفكم واش فهمتوا ولا لا. فين كاينه موان بي؟ موان بي كاين هنا، من موان بي حتى 6 بي. شوف شنو عندي هنا 6 بي. مزيان 6 بي راه كاين هنا. اشنو قلت لكم قبيله؟ غتمشيو من الصغير للكبير. مزيان اللي دار ليا غير هاد البلاصه هادي انا، شوفوا معايا باش قلنا لكم لانترفال كا هو شنو هو. موان بي خارجه تاع 6 بي داخله. موان بي راه كاين هنا و 6 بي راه كاين هنا. واشنو قلت لكم قبيله؟ غتمشيو من الصغير وغتمشيو في لو سونس بوزيتيف. هذا هو لو سونس بوزيتيف وهذا لو سونس نيجاتيف. هنا كاينه موان بي وهنا كاينه 6 بي. اللي مشى من هنا حتى لهنا قال لي راه هذا هو لانترفال كا، راك غلطتي. شوف معايا شنو غادي دير. شوفوا معايا هنا لي زانترفال هنايا ما غاديش نمثل على الدائره، غنمثل برا تاع الدائره. دونك موان بي كاين هنا. دونك انا غندير هاد البلاصه هادي هي موان بي، وكي دايره موان بي خارجه انا غنديرها خارجه. غنمشي غنبقى ندور في الدائره، ندور تا نوصل ل 6 بي. مزيان دابا هنا بديت من موان بي. شحال هادي وصلت لهنا؟ شحال هادي وصلت هنا؟ هادي هي موان بي سور 2. انا غنكمل. علاش ما حبستش هنا؟ فوقاش خصني نحبس؟ 6 بي. دابا هنا راه الله وصلت هنايا، الله وصلت للزيرو. دونك اللي مشى دار داكشي اللي قلت لكم في الاول، اللي دار موان بي حتى لهنا، هذاك شنو مثلتي؟ مثلتي لانترفال موان بي زيرو. هنا راه خصني نمشي حتى 6 بي. وعافاك ما تلاقيش هادي، ماشي تجيبو لهنا، لا دوز من الفوق. شحال هادي وصلت لهنا؟ هذيك اللي لداخل هي موان بي وهذه اللي برا راه هي بي، حيت كنت هنا في زيرو. هذه شحال؟ هذه بي سور 2. هذه شحال وصلت؟ هذه هي 2 بي. الا بغيت نعرف هذه شحال، دابا هذيك اللي داخل بي سور 2، الا بغيت نعرف هذه شحال، اشنو درت للبي سور 2 تا وصلت لهذه للفوق؟ زدت عليها دوره. دونك اللي بغى يعرف هذه شحال غتمشي غدير هي بي سور 2 وغتزيد عليها دوره اللي هي 2 بي. نكمل. هذه اللي وصلت هنا شحال؟ هذه هي 3 بي. باش عرفتها غنمشي لبي وغادي نزيد عليها 2 بي. بي زائد 2 بي راه هي 3 بي. هذه اللي لداخل الا بغيت نعرفها شحال هي موان بي سور 2 وغنزيد عليها 2 بي. دابا الا بغيت نعرف هذه اللي برا هذه شحال، هذه ماشي هذه، كندوي لكم على هذيك هي موان بي سور 2 وغادي نزيدو عليها دوره. ولكن هذه اللي برا كيفاش غنلقاها؟ غنمشي لهذه اللي لقيت هنا هادشي كامل وغنزيد عليه 2 بي، ولا غنمشي لهذه وغنزيد عليها 2 دورات اللي هي 4 بي. شحال دابا وصلت لهنا؟ الله وصلت ل 4 بي، 2 دورات. هادي 2 بي، هادي 0، هادي 2 بي، هادي 4 بي. دونك خصني نزيد دوره اخرى باش نوصل ل 6 بي. هادي دابا اللي وصلت، دابا اللي دزت عليها دابا هي 5 بي. كنت في اخر مره كنت في موان بي، زدت عليها 2 بي ولات بي. هذيك بي براسها زدت عليها 2 بي ولات 3 بي، ودابا هاد 3 بي غنزيد عليها 2 بي غتولي 5 بي. دابا هادي هي 6 بي. وهذيك 6 بي كي دايره داخله، دونك غنديرها داخله بحال هكا.
نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم كيفاش غادي نحددوا لابسيس كورفيلين برانسيبال تاع دوك لي بوين اللي عندنا تمايا. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.